Buzdolabı. Dolap. Yok. Dolap değil mi? Pişti me. خلاص خلاص بس ما O da girecek. O da mı? O da bereketini erişiyor bakayım inşallah. يا أخي، نحن طفشنا طفيشة من بلادنا، يعني صار حرب، صار يضربوا علينا ايش اسمه، يعني طفشنا طفيشة بيوتنا. اي والله نحن مثل ما اجوا العالم جينا، والله خالي من الباب جينا. انا صار لنا 3 سنين تقريبا هون خالي. تركيا في عالم تجي بتساعدنا هيك الحمد لله، في يعني بيساعدونا، بيجيبوا لنا شوية اكل، مونة، شغلات هيك معونة. لا لا ما في شيء طاول خالي، لا غسالة لا برادة، ما في. انا كل شهر، كل شهر 10 ايام 15 يوم هيك، شهر و10 ايام 15 يوم بعطي اجر. بشتغل على النايلون، على الشغلات هيك، كرتون، ببيع كرتون. يا خالي انا بحكي الله يهدي الوضع هيك في بلادنا، يهدى الوضع، نرجع على بيوتنا هيك. ايه بدنا نسوي يا خالي؟ يعني هون كمان ما عم نحسن ندفع اجار بيت، يعني اكل ما عم نحسن نطالع حق اكل، حق شرب. اذا كان الوضع كويس بيوتنا على حالنا بنرجع يا خالي، بنرجع نبرك في بيوتنا.